السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد الخوت. اليوم غادي ندويو شحال كيشدوا اللعابة ديال الوداد، واحد المبالغ اللي خيالية الخوت بالنسبة للمغرب، اللي الواحد يقدر يخدم عليها أكثر من 20 عام ولا 30 عام. مسكين les salariés الناس ديال ال câblage، حيت شي مبالغ غادي يصدمكم بزاف ديال اللاعب ديال الوداد البيضاوي شحال كيشد، حيت هادشي بزاف اللي ناض على الوداد البيضاوي، على ديك خونا اللي كيبيع المخدرات وسماوه النادي ديال المخدرات. اذا الخوت دابا غادي نشوفو النادي او اللعابه ديال الوداد البيضاوي شحال كيشدو ديال الفلوس شهريا. الخوت قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنساوش ديروا abonner اللي مازال ما تابونا في القناه، كذلك خلونا لنا واحد التعليق قولنا الراي ديالكم، واش هاد المبالغ واش يستاهلوها ولا مبالغ خياليه. غادي نبداو الخوت باول لاعب اللي هو اسماعيل المترجي اللي جا من المحمديه وكيشد 3 ديال المليون ديال السنتيم شهريا. الخوت 3 ديال المليون ديال السنتيم. الثاني لعاب الخوت اللي هو امين ابو الفتح الخوت اللي كيشد 13 مليون سنتيم الخوت شهريا، 13 مليون سنتيم. امين ابو الفتح دابا راه هو شحال في الوداد الخوت وكيشد 13 مليون سنتيم. غادي ندوزو الخوت لقلب الدفاع ايمن العملود. ايمن العملود الخوت اللي كيشد 26 مليون سنتيم الخوت، كيتعتبر ظاهرة الخوت، فكيشد 26 مليون سنتيم الخوت شهريا. دوزو الخوت الحارس المرمى يانيس هانين. يانيس هانين الخوت راه تقريبا ما كيلعبش كاع، غير الاحتياط غير الثلاجة، فكيشد 6 المليون سنتيم الخوت شهريا. يانيس هانين كيشد 6 ديال المليون ديال السنتيم شهريا. ندوزو الخوت العماد الخنوس اللي جا من تطوان وتا هو كذلك غير الثلاجة، فكيشد 4 ديال المليون ديال السنتيم الخوت شهريا. فعماد الخنوس كيشد 4 ديال المليون ديال السنتيم. ندوزو للخوت القلب الدفاع امين فرحان اللي مبقاش كيلعب دابا بزاف، يمكن معاقب، فامين فرحان فكيشد 16 مليون سنتيم الخوت، اللي باش كان مع الركراكي فدار ماتشات واعرين بزاف، فامين فرحان كيشد شهريا 16 مليون سنتيم. دوزو الخوت اللاعب هشام بوصفيان اللي جا يمكن من مالاغا، فهشام بوصفيان فكيشد شهريا الخوت 6 ديال المليون سنتيم الخوت، فكيشد 6 ديال المليون ديال السنتيم. ندوزو الخوت القلب الدفاع الثاني اللي هو ارسين زولا فكيشد 16 مليون سنتيم. ارسين زولا الخوت اللي كان في طنزانيا مع سيمبا الطنزاني وجا الوداد فكيشد 16 مليون سنتيم اللي ضرب معاهم اكثر من 4 سنين. دوزو الخوت المؤيد اللافي، مؤيد اللافي الليبي فكيشد الخوت 14 مليون سنتيم شهريا. مؤيد اللافي كيشد 14 مليون سنتيم شهريا الخوت، وكان بزاف تقريبا عام ملعب ولا واحد 6 شهور ملعب، اللهم بارك. فمؤيد اللافي كيشد 14 مليون سنتيم. وغادي ندوزو للخوت لعبد الله حيمود الزيبرا او ما يصطلحوا عليه الزيبرا، فكيشد الخوت 10 ديال المليون سنتيم شهريا. عبد الله حيمود كيشد خط الوسط، كيشد 10 ديال المليون سنتيم وكيلعب في قلب الوسط، اللهم بارك وزد من ذلك. ندوزو للخوت لمحمد أوناجم وكيتعتبر من أقدم اللعابة اللي كاينين في الوداد الخوت، فمحمد أوناجم فكيشد 23 مليون سنتيم شهريا الخوت، كان في بني ملال على ما أظن وجا الوداد ومشى الاحتراف فكيشد 23 مليون سنتيم، اللهم بارك وزد من ذلك. غادي ندوزو الخوت الأفارقة مع بولي جونيور والمحترفين ديال الوداد البيضاوي، ف بولي جونيور فكيشد الخوت 12 مليون سنتيم شهريا الخوت، بالمقارنة ببعض المحترفين اللي كاينين في المغرب فكيشدو كتر كتر كتر. وفي الرجاء مالونغو فكان كيشد تقريبا غا 30 مليون سنتيم، اللهم بارك وزد من ذلك. دوزو الخوت اللاعب يحيى جبران. العميد ديال الوداد وكذلك ديال المنتخب المغربي. فكيشد طبعا المنتخب المغربي ديال المحليين، فكيشد 27 مليون سنتيم الخوت. يحيى جبران كيتعتبر من اغنى اللعابه اللي كاينين في البطولة الوطنيه، وزاد هادشي كامل حيت شحال هو كيمشي للمنتخب ومشى لكاس العالم. ف يحيى يا جبران فكيشد الخوت 27 مليون سنتيم شهريا. كذلك الخوت غادي ندوزو لعطية الله. عطية الله اللي كيشد الخوت 30 مليون سنتيم، حتى هو كيتعتبر من اغنى اللعابه اللي كاين في البطولة الوطنية مع يحيى عطية الله. فمع يحيى جبران الخوت، عطية الله الخوت فكيشد 30 مليون سنتيم في اخر عقد سيناه مع الوداد. كانوا كيقولوا كانوا عنده عروض من فرنسا وكذلك من الانجليز. وغادي ندوزو الخوت للزهير المترجي اللي كيشد 20 مليون سنتيم. وما نساو زهير المترجي ديك التيرة اللي تيراها على الاهلي. فزهير المترجي الخوت فكيشد 20 مليون سنتيم الخوت شهريا، اللهم بارك وزد من ذلك. اذا الخوت كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش تقولنا الراي ديالكم وقولوا لنا واش هاد المبالغ اللي كياخذوا هاد اللعابه واش منطقية الخوت ولا منطقية ولا ماشي منطقية الخوت. كما كنقولوا اللهم بارك وزد من ذلك، ما حسدناهمش الخوت، ولكن قولوا لنا الاراء ديالكم في التعاليق. اذا الخوت قبل ما تخرجوا خليونا واحد abonné مازال ما تابونا في القناة، وخليونا واحد ال commentaire وتهلاو.